هذه لا طارت سيترون اللي غنشارك معكم ان شاء الله. جات زوينه، واللي عجباتو ما ينسانيش من لي لايك ويتابونا معايا، ومرحبا بي والف مرحبا. وتبعوا طريقه التحضير، طريقه سهله وبسيطه، والكريمه اللي غنحضر معكم غزاله وزوينه. هذه هي لا طارت، كتجي كتحمق وبالصحه والراحه. تابعوا معايا طريقه ديال التحضير ديالها والمقادير. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، وعواشركم مبروكه بالصحه والسلامه. وكنتمنى اللي اول مره غادي يشوف الفيديو ما ينساش انه يدير ابوني ويفعل الجرس باش يبقى يوصل الجديد ديالي. ولا عجبكم الفيديو من طبيعه الحال بارطاجيوه مع الحباب والاصدقاء ديالكم باش القناه ديالنا كامله تكبر وتكبر بالفضل ديالكم ان شاء الله بحول الله. واليوم فيديو جديد وغادي نشاركو معكم لا طارت كتجي غزاله، طارت سيترون بالحامض كتجي زوينه. كنتمنى انكم تجربوها وندوزوا للمقادير وطريقه ديال التحضير. وما تنساونيش من لي لايك ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. وما نساوش الناس القدام حتى هما اللي بفضلهم باقا مواصله حتى لهذا الوقت هذا، حتى هما مرحبا بهم والف مرحبا. وشكرا لهم حتى هما بزاف وشكرا لكم حتى نتوما والناس كاع اللي كيشاهدوني، كنشكرهم من هذا الفيديو هذا. وندوزوا للمقادير والطريقه ديال التحضير. مرحبا بكم معايا اليوم. غنحتاجو في العجين ديالنا ديال لا طارت، غنحتاجو فيها 125 غرام ديال مانغارين، 70 غرام ديال سنيده، بيضه وحده، معلقه صغيره ديال خميره الحلوى، رشه ديال الملح، وحامضه محكوكه، والطحين على حسب الخليط. هادو هما المقادير ديال المرحله الاولى، ونبداو على بركه الله. بسم الله على بركه الله. راكم شفتوا المقادير. دابا غادي ناخذ هاد مانغارين وغنضيف عليها هاد السنيده راني عبرتها غير بهذا الكاس هذا. هاد الكاس زوين والثمن ديالو رخيص. اللي ما عندوش الميزان في الدار ممكن انه ياخذ غير هاد الكاس هذا ويبقى يستعمله حتى هو مزيان. غادي نخدم الزبده مع سنيده ومع هاد الرشه ديال الملحه، نخدمهم مزيان. ندخل سنيده معاهم مع الزبده من بعد ما خدمت الزبده ها هي مع السنيده. غنضيف عليهم هاد البيضه نضيف عليهم هاد الحامضه محكوكه. هذه المرحله الاولى، نحضر العجينه هي الاولى، عاد غادي نصاوب معكم هذيك الكريمه. هي فيها 3 ديال المراحل، وانا غادي نخدم معكم كل مرحله بوحدها باش حتى واحد ما يتلف. دابا غادي نزيد الطحين على حساب الخليط قلت لكم، وغنضيف عليه هاد الخميره، معلقه صغيره ديال الخميره، وغادي نعجنها وغنخليها ترتاح في الثلاجه واحد شويه، واحد ساعه المكانه ولا نص ساعه، المهم على حسب الوقت اللي عندكم. اذا ارتاحت غير ربع ساعه راه كافيه. ندخل فيها الطحين مزيان، غنديرها في السلوفان وغندخلها للثلاجه. وندوزو للمرحله الثانيه ديال الكريمه اللي قلت لكم. غنوريكم المقادير والطريقه ديال التحضير ديالها. بعد ما درتها في الثلاجه حتى ارتاحت صافي، دابا غادي ندير هنا نطلقها. ودهنت هاد المول هذا بالزبده، غادي نطلقها وغادي نديرها طيب.
شوفوا بعد ما طلقتها صافي. دابا غادي نديرها فوق من هاد المول ديالها بهاد الطريقه كما كتشوفوا. وغادي نقادها وغادي ندير ليها الشوكه فرشات باش نتوكها مزيان باش ما تنفخش، وهي ما كتنفخش كتجي زوينه. غير كنتوكها باش ملي هذا كتجي نحيدو هاد الزائد اللي زايد عندنا هنايا، العجينه اللي زايده. عرفتي العجينه ديالها كتجي رطبه وكتجي زوينه ما كتفرتت ما حتى شي حاجه. هاكم شفتوا كيفاش هزيتها وكيفاش دايره. كاينه شي عجينه كنديروها كتولي كتفرتت غير بوحدها وما كتبغيش كاع تقاد لكم فوق من الطاوه ديالها. هذه عجينتها كتجي زوينه. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نتوكا غير بالفرشيط وغندخلها للفران. ودابا عندنا في المقادير في المرحله الثانيه ديال الكريمه ديال لاطاغ ديالنا غنحتاجو 125 غرام ديال المانغارين، 2 حامضات معصرين، و100 غرام ديال سنيده، وهنا واحد 4 ديال البيضات غير الصفر ديال البيض غير الصفر، وبيضه كامله، ومعلقه ديال الطحين، وحامضه محكوكه. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في الكريمه ديالنا. دابا غادي ندوز للمرحله الثانيه. راني قلت لي معكم المقادير ديالها. دابا غادي ندير هاد الزبده هنايا غادي نديرها حتى تذوب، ومن بعد غادي نضيف عليها هاد 4 ديال البيضات، 4 ديال الصفر ديال البيض، وغنضيف عليها هاد البيضه هادي، وغنضيف عليها سنيده مع التطراب مع التحراك. ما خصنيش نحبس كاع بمره، وعاد نزيد عليها هاد الحامض هذا، ومن بعد عاد غادي نزيد عليها معلقه ديال الطحين او معلقه ديال النشا. انا كنفضل الطحين على النشا، وكنخليها حتى كتعقد ليا الكريمه ديالي مزيان فوق البوطه مهيله. عاد غادي نحيدها وغادي ندوزو. انا غادي تبعوا معايا جميع المقادير. انا غادي نوريها لكم فوق البوطه وكيفاش كتولي الكريمه كتجي غزاله. من بعد ما درت الزبده ودوك 4 الصفر ديال البيض والبيضه غنضيف السنيده مع التحراك كيف ما قلت لكم، ما نحبسش من التحراك، ونضيف عليهم حتى هاد 2 حامضات معصرين، وهاد الحامضه هذه اللي محكوكه حتى هي. ما نحبسش من التحراك باش ما يطيبش ليا البيض. البوطه راه مهيله، هانتوما كيفاش دايره البوطه راه مهيله. ونبقى نحرك. راني درت 4 ديال الصفر ديال البيض كيف قلت لكم، وبيضه كامله. نبقى نحرك بهذه الطريقه هذه حتى يعقد ليا الخليط. غادي وكيعقد كما كتشوفوا. من بعد غادي نزيد هذيك المعلقه ديال الطحين، ها هي عندي، غادي نضيفها. يعني بدا كينحس به بدا كيعقد. دابا غادي نزيد الطحين هذا ونخلط مزيان باش ما يتكورش. صايبت الكريمه ديالنا. دابا غادي نصايب المورينغ ديال هذاك البيض ديال البيض اللي درت في الكريمه. درت غير الصفر. هنا خديت هذوك 4 ديال البيضات اللي عزلتهم درتهم هنايا، وعندي هنايا 100 غرام ديال سنيده. غادي نخدم المورينغ ديالي مزيان البيض ديال البيض حتى يولي كيف بحال الثلج، ونبقى نزيد عليه بشويه بشويه هاد السنيده حتى تطلع الاطلاق. نبداو بسم الله.
كيف ما كتشوفوا هي الكريمه عقدات ليا. ها هي غنديرها دابا حتى لا طابت. غادي نديرها وغادي نديرها واحد 2 ديال الدقائق في الفران، غير 2 دقائق، ما تسهاوش عليها، عرفتي تخليو الفران على حسب كاع محلول صافي وتحيدوها. ها هي وعاد غنضيف عليها هاد لامورينغ اللي طلعت. كيف ما شفتوا انا دخلتها كيف قلت لكم واحد 2 ديال الدقائق. ها نتوما كيف ولات. دابا غادي نزيد عليها هاد البيض ديال البيض اللي طلعت. ما درت كيف ما شفتوا هذا. دابا غادي ندير لها كيف ما تيقولوا التشويكه، غنشوكها غير بالفرشيط بحال هكا، وغادي ندخلها غير واحد ثانيه ديال في الفران، لحقاش عندي الفران سخون باش غادي غير يتحمر ليا هاد المورينغ من الفوق غير شي شويه، غير شويه. واللي عنده هذاك كاين اللي عنده هذاك تيحمر به غير من الفوق، نسيت على السميه ديالو سمحوا لي. صافي غندير لها بحال هكا. ها نتوما كيف درت ليها، شوكتها صافي وغادي ندخلها للفران كي قلت لكم الثانيه وغنحيدها. كيف ما كتشوفوا لاطاق ديالي ها هي طابت وجات زوينه وجات كتشهي، وخليتها غير ذهبت واحد شويه من الفوق تحمرات في الفران. اما كديروا لها داك الشينيول اللي عنده هذاك الشينيول هكا ديال اليد تيدار بالضوء حتى هو مزيان، اللي عنده يخدمه، واللي ما عندوش يدير غير كيف حالي انا، درتها غير في الفران وجات غزاله وجات منعشه وجات زوينه ما شهيتكمش فيها. الريحه ديالها ديال الحامض يا سلام، وبالصحه والراحه. وكنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو ديالي مع الحباب ومع الصحاب ديالكم، وما تنساونيش من لي لايك. ومرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. كنتمنى انكم تجربوا تخلوا لي واحد الكومونتير غزال بحالكم، والسلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. باي باي. كيف ما كتشوفوا هذه لاطارت سيترون اللي شاركت معاكم جات زوينه وجات كتشهي، والريحه ديالها يا سلام ديال الحامض. وكنتمنى انكم تجربوها بالصحه والراحه، كتجي زوينه. وديك الكريمه اللي درت معاكم حتى هي كتجي غزاله، وبالصحه والراحه. وبسلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله بحول الله يا ربي. باي باي.